ال registre يقعد هنا، ما تقوليش ما كاش مول الحانوت، ما يجيني مول الحانوت. علاش دير هكذا؟ حاجة عادية تولي في حاجة واحدة اخرى. عادية هي. هي حاجة عاديه، اعطي له السجل التجاري. والله مو هنا، راني حلفتني سبحان الله. السجل التجاري نحط هنا، sinon دوك تغلق. لا ماشي كان هنا، من بعد كي راح عيطوا له contrôle راح ليه. عندي ميديا وعندي ميديا. كوندور. شحال يسوى ميديا؟ ميديا راهو يدير 78. 78؟ ايه. اعطيني la facture تاعو درك، هذيك 78. لا ما كاش 78 درك، والله غير نغلق لك درك وتسيني. اعطيني la facture ديالو. يا راجل. اعطيني la facture، ما تقولش يا راجل. يجيك مول الحانوت. ما يهدر يجينيش معاك مول الحانوت. عادي. انا درك هذيك نديهم، درك نديهم. اعطيني la facture هذيك 78. شحال عندك من حبه؟ يا راجل ما شحال عندي عندك من ست حبة؟ حبات، عندي ست حبات. ست حبات، هي ديرهم ندوهم حنا واش تديهم؟ واش تديهم؟ راك أروح. تدي أروح. تدي رزق الناس انت يا باش تدي رزق الناس. 11 11 11 ميديا 12. 11، هيا دير. قال لك 78. احسبها ولا احسب، احسب له شحال عندك. قال لك 11 11 11 حسبناهم. saisie، دير له PV saisie، دير له saisie، دير له deux saisies. خلي يجي مول المركز. ما نخليش يجي، وعيط له يجي درك. انا حبه ما تخرجش من نقول لك شكون السيد، تقول لي ما نعرفوش هذه ما قلت لكش ما نعرفوش يا تقول لي ما عنديش راجل. اسمه ما قلت كاش عطيت له registre. cachet، عطيت له cachet، وعطيت له cachet وكاشا. معليش معليش، احنا قال لك اعطيني الفاتوره. ادخل. يجيك هو من بعد، يجيك البيرو يجيب لك فاتور، يجيب لك كلش، الامور اللي تحتاجهم كاع يجيبها لك. صح، ال prix شحال راهو تاعو هذا؟ يا راجل. شحال BTU هذا؟ 12000 هذا BTU. شحال راه يدير؟ 12000. يدير 12 مليون. 12000 BTU. شحال يدير السعر تاعو؟ يا ولد السعر تاعو 78، هذا 12000 BTU normal، هذا ماشي l'inverter، مش tropical، هذا tropical اللي غالي. هذا شري deuxième main ولا؟ deuxième، انا نشري deuxième، première عباك شحال. وعلاش تشري deuxième؟ سقسيك برك. علاش ما تسقسينيش علاش تشري انت deuxième؟ علاش نشري؟ أنت فاهمني نروح علاش للميديا تشري. يعطي لي حبه ويعطي لي زوج. ما يعطيكش حبه، يعطيك لا لا لا. والله ما يعطيك لا لا، عندك la carte client تشري والله من ما عنده، تدي. يشري وطالع. والله ما تدي. منين والله ما شريتو هذا؟ يعطي منين لك. شريتو انت دروك؟ نشري انا، شوف par exemple انا يجي عندك la facture تاعو؟ يسمعني دوك نفهمك. نهضروا في الحانوت. ما تفهمنيش، قول لي برك، جاوبني على السؤال تاعي. معليش. مش انا دوك نجاوب. انا اسالك باش معليش. تسالني. انت تسالني وانا نجاوب. وراهي la facture تاعو؟ نعطيك la facture، سهلة ال facture، والله غير هي سهله. معليش، انا يجيني واحد سقسيك برك، انا الميديا ما يمدليش، يمد لي حبه وزوج. خونا تصور ما تصورنيش، الله يحفظك. معليش. تصور ما تصورنيش. معليش. ايه ما يصورنيش، تصور ما نبانش انا حبيبي. معليش. آه. هضر معنا، هضر معنا. صديقي. ما يصوركش، ارواح. ما يصورش، ما يصورش. ما يصوركش، ارواح اللي قلت لك. الشخصي ما حقك يصورنيش. شخصي انا معاك. اي والله ما يصورنيش. انتوما جيتوا شغل، جيتوا direct، ما على باليش شغل لي انا. ماشي لا ليك. لا، راك حاسب الميديا، ميديا، الناس كاع عندها الميديا، جايني انا direct ليا. لا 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 صديقي، لا صديقي، قانونيا انا هكذا، قانونيا direct. جيب لي كاميرا ويصور فيا حبيبي. عطيت له كاشا سي محمد الفخراني، direct كاشا direct بيد، ما تخسرنيش كاع يدير. علاه جاتكم غير على ال climatiseur؟ فهمت انا. ورا اللي رفع حكا couper كاميرا تاعك يرحم بابك، وهذه اقسم بالله غير طرطق هذا، هذه اقسمها على 50 طن. هذا واش راح نقول لك؟ شكون اللي رفد ال cachet؟ شكون اللي راح معاك؟ شكون اللي رفد ال cachet؟ شكون اللي راح معاك؟ شكون اللي رفد ال cachet؟ شكون اللي راه معاكم؟ شكون اللي معاكم رفد ال cachet؟ كان معاكم واحد. الكاميرا، هاي الكاميرا، لا حول ال cachet، هاي الكاميرا وهاي اسمع، دوك يعطي ال cachet تاعك بركا، هاي convoqué على ال convocation. هاي الكاميرا. هاي الكاميرا صديقي، دوك نرجع لك بعينك تشوف الكاميرا، نرجع لك بعينك تشوفها، ما ترفدش هكذا، ما ترفدش. ها حبيبي، انا هدرت معاك، انا هدرت معاك، انا هدرت معاك وما نعاودلكش نهضر. هبط الكاميرا تاعك، خلاص هبطها. هبط الكاميرا تاعك. هبطها. خلاص خلاص. هبطها صاحبي يا ما بقاش نهضروا معاك. إذا المتابعين الكرام، تابعتم هذا النقل المباشر.